سيداتي انساتي سادتي، قبل ما نبداو ما تنساوش تصليو على سيد الخلق. ما عليك غير تصبر في هاد البداية العادية باش تستمتع بالنهاية الخرافية. بلا ما نطول عليكم، قيس ديك like ويلا نبداو. الفيلم كيبدا بهاد البنت اللي سميتها سيول، مكرفصه وحالتها حاله، غادية في الطريق توقفت عليها واحد الطوموبيل. نجيو تعرفوا البطل ديالنا سميتو شول، حبيبنا المقدار ومن لا يعرفه. غادي كيتخزز، دخل على شي رؤساء ومدربين ديال الملاكمه، حط لهم واحد الكاس المركز الثاني، قال لهم المتدرب ديالي كيستاهل المركز الاول وانتم خسرتوه بسبب الرشوة. وبدا عليهم يدريك الشفاره يلحس الكابا، ما خلا فيهم غير اللي نسى. ناس دخلنا بغا يدير فيها واعر، جا فين مقدر سكت ليه الحجرة. من بعد غنشوفوا شاد لخدمة اخرى، حيت داك خونا اللي سلخ نائب الرئيس وممنوع عليه يدرب الملاكمة مازال. وهذا الشيء عرفتو من اختو اللي كانت كتسمعو في الهضرة، قالت لي بزاف باش لقيت لك هاد الخدمة، دير عقلك وبعد من المشاكل. هو غادي خسرت ليه الطوموبيل، هبط اتصل بال dépannage، هو كيتسنى شوف واحد البلاصة ديال الاعلانات، بانت ليه التصويره ديال واحد البنت مختفيه، وغتكون ديك البنت هي اللي شفنا في البداية ديال القصة. وصل الميكانيك جر طوموبيلتو وتحركو، وهو كيتسنى طوموبيلتو تقاد، شاف واحد ثلاثة البنات كيتنمروا على واحد اختنا، مشى بغى يدخل بخيط بيض وقمعوه. دار يهضر مع ديك اختنا، قالت ليه ديها في راسك ارفد ديما تعاود. في نفس الوقت غاجا عنده البوليسي، سلم عليه وقال لك انت دربتيني شحال هادي. من بعد غنشوفو ديك اختنا مشات عند واحد الشيبانيه، وغنعرفو بلي سميتها جين صاحبة السيول اللي شفنا في البداية ديال القصة، وهي اللي كتنشر تصورها في كل بلاصة. وهاد الشيبانيه جدات السيول، جات جين تطلع عليها وتعطيها الدواء ديالها. سولتها الشيبانيه واش عرفت شي اخبار على السيول حيت شهر هادي ما بانت. قالت لها جين راه ديكلاريت عند البوليس وراه قريب يلقاوها. من بعد دخلت جين لبيت السيول وشافت اللوحة اللي كانت رسماها، شافت اللوغو ديال الشركة اللي كانت خدامه فيها السيول، وقررت تمشي تسول عليها تما. في الليل غتكون غادية لدارهم وغيكون واحد خونا تابعها. شاف الطوبيس وصل، مشات كتجري تركب فيه. فاش ركبات بان لها خونا واقف كيشوف فيها. غد ليه غيكون حبيبنا مقدر في خدمته جديدة، وهي استاذ ال sport مكلفة تخلص من عند الطالبات اللي كيتهربوا من الخلاص ديال المدرسة. فاش عرفوا على خدمته داها يتعرف على الاساتذة الاخرين. خونا كيبان درويش وحاضر الراس، هز la liste البنات اللي مازال ما خلصوش المصاريف وبدا كيقلب عليهم. وهو غادي دخل في واحد ختنا بغى يعتذر منها، دارت فيه ومشات كتجري عند واحد الاستاذ beau gosse. قال لي واحد خونا سير المطعم غتلقى البنات مجموعين تما. فاش دخل اللي هضر معاه كتعبر فيه بعينيه وكتشوف فيه شوفه ناقصه. قال لهم بجد اللي سمعت سميتها تهز يديها يلاه. شافوا فيهم كاملين وكملوا الغدا ديالهم. في ديك اللحظة غيبان المدير ومعاه مول ديك المدرسة، وغيعرفوا بلي سميتو غيتاي وبوكو حبه ومرشح الانتخابات. تعرفوا رحبوا بيه ومشى. شاف خونا جين خارجه تبعها، قال لها باقي ما خلصتيش المصاريف ديال هذا الشهر. قالت لي دابا نخلصهم. قال لها واش ما كتعرفيش واحد البنت سميتها سيول كيتسالها الفلوس ديال عام؟ جاوباتو اه كنعرفها وبلي صاحبتي، والشهر الجاي ان شاء الله غتخلص. من بعد غنشوفوها مع المكلفه بشؤون الطالبة. قالت لها شحال من مرة قلت لك ما تنشريش التصاور ديال سيول في المدرسة. قالت لها جي ما غنحبس التقلب حتى نلقاها. فاش خرجت من تما نقزت السور وهربت. شافها حبيبنا وقرر يتبعها. وهو غادي في الزنقة شاف واحد اللعبة مشى كيلعب فيها وقدر يربح واحد النونوس. خونا غيطير بالفرحه، اللي شاف القلده يقول هنا نبات. مي شافتو جين وهو كيتسركل، شاف داك القنطه كيخطب على الناس، صوتوا عليه وما يكون غير الخير. 4000 ريال لواحد وزرده والشطيح والريح 3 ايام. نقز واحد خونا واش ما كتعياوش، نفس القصيدة كتعاودوها كل 5 سنين. في الجهة الاخرى وصلت جين لبلاصه فين كانت خدامه السيول، دخلت وبدات كدور تما، توقفوا على شي وحدين، مشات عندهم كتوريهم التصويره ديال السيول. وهو يدخل عليهم المقدر، شافتو هربات بغا يتبعها، بغاو يحبسوه. قال لهم راه الطالبة ديالي هذيك غناخدها ونمشي بحالي. بغا واحد فيهم يشدو، دفعو خونا لاحو، شدها من يديها وخرجوا من تما. قالت لها كون غير خليتيني نسول البنات اللي خدامين تما. قال لي هاد البلاصة خطر عليك، قال لي اصلا هذيك الخدمة ديال البوليس، وإلا عندك شي مشكل قوليها ليا انا ماشي ديري شرع يديك. قالت لي كلكم كتقولوا بحال هكا. في الليل غيكون موصلها لدارهم. وصلوا واحد البلاصة قالت لي حطني هنا، وهي كتمشى ديمارات واحد الطوموبيل وغادا مخلوعه تدز عليها عاد تنفسات شوية. وقفات الطوموبيل تخلعات بغات تصوني على شي حد ما لقاتش تليفونها. خرج ليها واحد خونا ما جات فين تهرب تجدها وضربها بالضو سخفها. الجهة الاخرى غيكون حبيبنا غادي تيسمع شي تليفون كيصوني، قلبوا لقاه ديال الجين، رجع يرجعوا ليها. شافها سخفانه في جنب الطريق وداك خونا كيقلب على شي حاجة في ال coffre، شاف المقدر وهو يهرب، خداها للسبيطار. جاو البوليس يحققوا معاها يسولوها شي اسئلة وكيبان ما مسوقينش وسكرانين كاع. خرج خونا تلقى مع داك صاحبو البوليسي، سولو على القضية ديال السيول، قال لها راك عارف دابا الانتخابات وكذا والقضية ماشي شي قضية نيت، حيت هنا معروف بين بلي بنات كيهربوا ملي كيوصلوا للمراهقه، واصلا ما كاين حتى شي بلاغ باش نبداو التحقيق. جابو خونا وجي اللي شهر هادي وهي كديكلاري، قال لي صاحبو خاص شي واحد من عائلتها هو اللي بلغ بالاختفاء ديالها. لغد ليه غيوصل لخدمته معطل. ومشى المسؤول على شؤون الطالبه، سولها واش كانت سيول تشكات ليها من شي حاجة قبل ما تختفي او تكون لاحظت شي حاجة ماشي هي هذيك. قالت ليه اولا راه كدير في خدمة، ثانيا البنات في هذا السن كيديروا بزاف د الحوايج من وراء ظهر عائلتهم. لمحت ليه بلي ممكن تهربات مع شي واحد. جا عندها دخينه، قال ليه بلا ما تثق في جين حيت السمعة ديالها خايبة. من بعد تلقى بها، قال لها ما قدرت نعرف حتى حاجة على سيول، وسولها ياك ما كانت في شي علاقة مع شي حد قبل ما تغبر. تسيفات عليه، قالت ليه الا كنتي ناوي دير علمك بحال الاخرين ديرها بلا ما تهم صاحبتي في شرفها. مشات جلست بوحدها. جا عند هذاك الاستاذ البوغوز، سولها ياك والو باس، خوات عليه قلبها من طقطق قال السلام عليكم. شافهم خونا من بعيد وشاف الدخان خرج من طواليط البنات، مشى دق، خرجوا ليه شي بنات، هددهم بلي غيبلغ عليهم، قالوا لي ما عندك حتى دليل. دخل كيقلب لقى الكاميرا بالصدفة. في نفس الوقت اتصل به المدير، فاش مشى عنده بدا كيغوت عليه ملي عرف انه قدم بلاغ على ود اختفاء السيول، حيت داكشي كيضرب السمعة ديال المدرسة. قرر ما يقول لهم والو على الكاميرات اللي لقى. فاش شاف كلشي داير عين ميكا قرر يدير شريعيديه، مشى لتسجيلات الكاميرا وعرف بلي الاستاذ البوغوص اللي مركبهم. من بعد غنشوفو في البيرو ديالو كيقلب ليه في ال PC، ولقاه متفق مع جين يتلاقاو باش يقلب معاه على سيول. في نفس الوقت ما صيفطليش حد بلي غيخطفو جين، وبدا كيتصل بيها ولكن ما كتجاوبوش حيت باقا مقلقة منه حيت شك في سيول. وغنشوفوها مع خونا في الطوموبيل والمقدر باقي مبرزتها. قررت تجاوبو، قال لها المقدر ما تمشيش مع داك خونا، ولقيتو مركب الكاميرات في الطواليت د البنات وبلي قرر يخطفك. في الاول ما تيقاتوش، ولكن ملي شافت ال contact في واحد اللعيبة ديال سيول تيقاتو. سولها مقدر على بلاصتها، فاش ما جاوباتوش عرفت بلي ركبات معاه. قال لها صيفطي لها localisation ديالك، وقطعات معاه. شافت جين طوموبيل البوليس، فكرت تنزل عندهم، ولكن خونا دار ليها الصمته. سولاتو فين غاديين، قال لها نسيت شي حاجة في الدار نمشيو نجيبوها ونرجعو. سولاتو واش سيول اللي عطاتك هاد اللعيبة، جاوبها وهو كيتفتف هي اللي عطاتها ليا cadeau. بقات عليه امتى اخر مرة شفتيها، واش بيناتكم شي حاجة؟ فاش فرعات لي راسو بلا اسئلة جا فيها الوجه غيبها. فاش فاقت لقات راسها مربوطة في دارو، جاب ليها pommade على ود الجرح اللي في وجهها ما خلاتوش يديرها ليها. دورات عينيها بان ليها بزاف د الابارات التخدير، وشافت التليفون دسول في الماريو وتاكدت بلي هو اللي خطف السيول. في نفس الوقت وصل حبيبنا نقص السور ودخل، وهو مضارب مع الباب. سمعو خونا جرها بغى يخبيها، شافو مقدر هرس الباب وقصد حبو، ضربه وحده طفاه. فاق لقى راسو مربوط والمقدر واقف عليه. بدا خونا كيزاوق فيه باش ما يبلغش البوليس. حاول المقدر يعرف منو فين سيول والسبب علاش خطف جين. بدا خونا كيعاود ليه بيتلاقاها في الطريق مكرفصه، قالت ليه غير سير غنتسنى شي حد هنا، وخليتها ومشيت، ولكن خاطري ما مهنيش من جهتها ورجعت وما لقيتهاش. سمعت صوتها في الحمام العمومي، دخلت لقيتها غبرات وتليفونها طايح وجبتو معايا. قال لهم قدر مالك على هذا كذوب، كون هادشي اللي قلتي بصح كون بلغتيه للبوليس. جاوبو خونا راك عارف الا قلت شي حاجة غنمشي فيها، داكشي علاش بقيت ساكت. سولو حبيبنا واش انت اللي حاولتي تخطف جين المرة الاولى؟ قال ليه لا، داك النهار بالضبط كنت مع المدير. في نفس الوقت وصلوا البوليس، صدم المقدر حيت ما بلغش. قالت ليه جين انا اللي اتصلت بهم. شدوا الاستاذ البوغوص ودوه للكوميساريه. بقى خونا معاهم في الكوميساريه تابع القضية. لاحظ بلي البوليس ما كيديروا حتى شي حاجة. من بعد تلقى صاحبو، قال لي بغيت نعرف شكون اخر واحد هضر مع سيون في تليفونها. خاف صاحبو، فاش بقى كيضغط عليه قال لي خلينا خويا نقابل خدمتي ومشى. نرجعو عند الاستاذ البوغوص، فاش حقق مع واحد البوليسي نتصل بواحد رئيس العصابة، قال لي مقدر قدر يلقى دليل مهم في القضية خصنا نوقفوه. مشى داك الرئيس يسول الزعيم ديالو اللي هو كينتاي، جمع معاه بالترفيقه، قال لي دير شي حركة لا تخسر ليا الانتخابات. في المدرسة كلشي ساق الخبر بلي الاستاذ البوغوص تشد والسبب علاش تشد، وعارف المقدر بلي جي اللي نشراتو باش تخلي القضية تسير القضية راي عام، وهكا غيضطروا البوليس يحققوا. مشى خونا قال ليه هكا غتجبدي عليك المشاكل، قالت ليه مستعدة ندير اي حاجة باش ترجع صاحبتي. من بعد استدعى المدير المقدر، قال لي انت السبب في هادشي كامل اللي وقع، هادشي كيضرب السمعة المدرسة، وطلب منه يخلي الباقي للبوليس وباللي هذا اخر انذار. اتصل به صاحبو البوليسي قال لي اجي العنوان اللي غنصيفط لك. فاش مشى لقاهم جابدين جثة ديال سيول من الواد. جات جين كتجري وتصمت ملي عرفات سيول ماتت. حاول خونا يهدنها وخداها باش يوصلها لدارها، عرفوا بلي جاتها في السبيطار وما عرفات بموت سيون. مشاو لعندها باش يطمئنوا عليها. نرجعو عند صاحب المقدر، فاش عرفوا بلي ما سلموش تليفون سيون مع الادلة عرف بلي فكرتهم العجينة وقرر يقلب في القضية. ومشى للكوميساريه وبدا كيقلب على التليفون، شافوه من الكاميرات. فاش لقاه اتصل بالمقدر، يلا لحق يقول ليه النمرة، جاو فيه الراس غيبوه. قدر حبيبنا يعرف النمرة مسجله بسميه البلاصة المشبوهة، ومشى عند واحد البنت خدامه تما وسولها على اي معلومة كتعرفها على سيون. قالت لي سيون كان خدامه معاهم. واحد النهار مشاو للخدمة في دار كيتاي، وكانت سيون مغصوبه على هاد الخدمة على ود مصاريف جدادها، اتفقت معاهم غير تغني وصافي. ملي تلاقات بكينتاي طلبت منه تمشي حيت جدادها مريضه. قالت لي انا طالبه في ال lycée باش يحميها من صاحبو اللي كان كيتبسل عليها. مشى قنطي يضرب مع دخينه حيت جاب ليه دريه من ال lycée. سمعوا الهضرة ودخلوا، لقاوها هربت من بعد ما ضربات الراجل اللي كان كيتبسل عليها. اتصل بها داك خينا، قالها تنزل من طوموبيل الاستاذ ال beau gosse وهو يجي ياخدها. فهاد الوقت داز من ورا هذاك خونا ورجالو، خافت البنت ومشات. قصدو حبيبنا، قال لي علاش صفيتيها للسيور؟ بغا واحد من رجالو يخرجوه برا، دفعو خونا، جا في واحد اخر للراس، تلفو على القبلة، قصدوه باش يكملوا عليه هو يفيق ليهم. واش نقول لك الحاج ماطيش، حبيبنا ما كيرحمش، يدو كتوزن طون، ضربه وحده كيجيب الله التيسير، تا حد ما قد عليه. بقى ليه الرئيس ديالهم، جبد عليه موس ولكن ما دا منه والو، ضربه وحده جابو KO. في نفس الوقت غتكون جين في طوريط د المدرسة، وقف عليها واحد مغطي، سد ليها فمها وخطفها. نرجعو عند حبيبنا. شفاق خينا سولو على السيور، قال لي نهار الواقعة مشيت للبلاصه اللي اتفقنا نتلاقاو فيها، سمعت صوت في الحمام، فاش دخلت لقيت واحد خونا مغطي ليها وجهها وخانقها. فاش ركزت معاه صدق استاذ ال beau gosse، ركب المقدة في طوموبيلتو وعفاط. هو في الطريق اتصل بيه صاحبو البوليسي، قال لي الدليل تسرق مني، والاستاذ ال beau gosse لقوه حيت ما كاين حتى شي دليل. وخاف حبيبنا على جين، طال دارها. فاش فاقت جين عاود ليها كلشي. نهار l'accident رجع للسيور لقاها في الطواليت وبدا كيهضر معاها وكيتبت فيها، ولكن خافت وحاولت تهرب مني. ما عقلت على راسي متى صفيتها ليها، ولقاني الوالد مصفيها ليها. هرس تليفونها وغيصدق داك كينطاي هو باه، وبدا كيسلخ فيه ماشي تصفاها البنت حيت ما تسناش تدوز الانتخابات. من ديك الساعة قررت ندير اللي بغيت، خصوصا الا هادشي غيضر الوالد. سمع شي كيضرب في الباب، ضرب جين غيبها وخباها في الماريو بالزربه، وغيكون كينطي هو اللي دخل عليهم. نمشيو عند المقدر. وصل دار جين وقدر يعرف العنوان ديال الاستاذ ال beau gosse. نرجعو عند كينطي وولدو. بدا كيغوت على ولدو، قال علاش كتغوت عليا وياك انت اللي مصفيها ليا؟ وغنعرفو بلي كينطي قرر يصفيها ليها باش ما تقول حتى واحد على الحقيقة، وخنقها بميكات الزبل حتى ماتت. تعصب كينطاي وبقى كيضرب فيه، قال لي درتها على ودك. طاحت شي حاجة من الماريو ومشى كينطاي في جهتو يشوف شكون فيه. جاتو مكالمة وقال ولدو وجد راسك حيت غنسافروا لامريكا، وخرج من تما. وصل المقدر ومشى الاستاذ يجبد جين، رشات عليه بخاخ في عينو وهربات، ولقات كاع البيبان مسدودين وتخبى تحت الطبلة. شافها هرس الكيسان وشتت الدجاج في كاع البلايص وقصدها، بغات تهرب، عفطت على الدجاج وطاحت، دخل ليها واحد الدجاج في عنقها. في الجهة الاخرى غنشوفو المقدر كيقلب في الدار، سمع صوت الزاج، فرقع الباب، لقى جين طايحة وغارقه في دمايتها. خونا غبر مشى حيد لها الزاج اللي في عنقها وحط عليها واحد الفوطه. غتخرج ليه خونا زرع ليه موس في جنبو، ناض ليه مقدر بغى يهرب، شدو ضربه وحده جاب الله التيسير. خونا تخلع وبدا كيقرب اللي كاينه واللي ما كايناش، خلاه مكسل تما وهز جين يعتقها. ناض بغى يضربو خواليه، دقه وحده طيرو، هز جين وخرجو من تما، ركب في طوموبيلتو وعفاط. في نفس الوقت غيكون كينطاي كيتسنى في النتيجة النهائية ديال الانتخابات، وفعلا ربح. هو كيحتفل في جيه والمقدر كيتعصر في جهة الاخرى. فاقت جين وقالت ليه بلي كينطاي هو اللي صفاها للسيور. فاش وصلها للسبيطار شاف كينطاي في التلفازه ربح الانتخابات، قصد حبو دخل فيه بالطوموبيل، هبط ليه، خرج ليه الشيفور ضربو نعسو، يلا جا في الزجاج هرسو وهما يدوروهم البوليس. ساعة جايين على ود كينطاي. الغد ليه غينتشر الخبر ديال كينطاي مصفيها البنت في الثانوية، وكاع الجرائم ديالو تفرشوا وحيدوه من المنصب ديالو. يلاه ربحو وغيكون خونا غادي يرجع بحالو. داز على جين لقاها ناعسه، حط لها ديك اللعيبة اللي ربح ومشى. الا وصلتي لهنا خلي معاك j'aime commentaire باش الفيديو يطلع لناس اخرين، partager مع صاحبك، علاش لا abonner ولا متابعه. كان معكم سر اسيا، يلا سير تنعيطو عليك.